ربي يسوع الحبيب، انت كنت دايما ليا اشطر طبيب، انت بس اللي علشاني وعشان غيري صلبت على الصليب. انت الوحيد اللي قلت ادعوني فاني قريب، انت الوحيد اللي بتقدر تحول حاله الانسان الى فرح عظيم بعد ما كان كئيب. انت الوحيد اللي حبني حب عجيب، انت الوحيد اللي قلت احبك لحد الموت، دايما بتسمعني من غير حتى مطلع صوت. انت الوحيد اللي حبني من غير شروط، انت الوحيد اللي بتفهمني لما بكون تعبان وجوايا الكلام مجهول. انت يا رب قادر على كل شيء، ده انت يا رب اللي طلعت ينام من بطني، دايما بكون مستنين لما برجع لك. بتقول لي احكي لي انا سامعك يا ابني، عارفك وحافظك انا يا ابني في كل حالاتك قبل يا ابني، تعالى كفي عني وعشان يا رب. انا جاي وبقول لك من قلبي انا اسف، انا حاسس ان من عمايلي كنت ببوظ كل حاجه حواليا كاني لابس حزام ناسف. يا رب انت عارف كل حاجه وكاشف، اقبلني يا يسوع، انا جاي ببكي بالدموع، انا مش همشي المره دي غير لما اخلص الموضوع. انت يا رب الوحيد اللي تستحق الرجوع، انا خلاص يا رب جاي لك وبقول لك ان الخطيه مفيش رجوع. كلامك يا رب انا حاسس بالقوة، من غيرك كانت حياتي ضلمة، وبعد ما رجعت لك فجأة شفت السطوع. انا خلاص يا رب جاي بقول لك سامحني ورجوع الخطية ممنوع، معلش يا رب نسيتك من زحمة الحياة، كنت على كل حاجة دنيوية مشروع، كنت ظنن ان كل اللي بعمله من حقك ومشروع، اسقيني يا رب من اليمنوع بتاع حنانك. انا يا رب حقيقي على كل لحظة ضيعتها وانا مش معاك.